متفاني بحب والدته الله يرحمها ويرحمه، فكان يقبل قدمها أنا شايفه بعيني، يقبل يدها أنا شايفه بعيني مو نقلا. وكان يقرأ لها تعزية على الحسين، والدته بس يقعدها ويقرأ لها تعزية وهي تبكي وهو يبكي. طبعا ووالدته هي هم كانت تنعى على الحسين، والدته هم كانت تنعى على الحسين، وهو يقول أنا تعلمت النعي من والدتي على الحسين عليه السلام. هاي أيضا من مشاهداتي أيضا السيد حتى في غرفة نومه كنت أسمعه ينعى على الحسين ويبكي. مثلا لما كنا نسافر من مكان إلى مكان بسيارته، أكثر الطريق هو ينعى على الحسين ويبكي بالسيارة، السايق وياه 2 3 وياه، هو ينعى على الحسين أكثر الطريق، وإن كان الطريق طويلا هو الطريق ياخذه كله نعي ويبكي، هو يبكي على الحسين عليه السلام. اللي أريد أقوله علاقته بالحسين مو فقط علاقة منبر وحالة رسمية، وأبدا علاقته مع الحسين يعني هو ينعى في داره لما يختلي بنفسه على الحسين أكثر مما ينعى للناس. هذا أنا شفته بعيني، ما حد نقل لي. فعلاقته مع الحسين كانت علاقة خاصة، وحبه للحسين حب خاص، وتعلقه بالحسين تعلق خاص. ما فارق الحسين عليه السلام في كل لحظة من لحظات حياته. هذا السيد متعلق بسيد الشهداء تعلق عجيب غريب يعني. وقد رأى من كرامات الحسين هذا السيد الكثير، يعني لو أراد أن يكتب الكرامات اللي رآها من الحسين المرتبطة به واللي شافها واللي سمعها يكون يألف مجلدات حقيقة، مو مبالغة. رأى من كرامات الحسين الكثير، بعضها كانت مرتبطة بصحته، بعضها، وعندي شواهد كثيرة ولكن الوقت لا يسع لذكرها. بالنتيجة سيد جاسم مدرسة إخلاص للحسين وتعلق به، ومدرسة رثاء لسيد الشهداء. أنا أعرف سيد جاسم كان يعطي أموال من جيبه لإقامة مجالس الحسين، بس هو ما كان يرضى نسولف بهذا الكلام في حياته. أنا أعرف سيد جاسم كان بعض المجالس يجوا يقولوا له سيدنا احنا فقراء، يقول لهم أنا أقرأ لكم والمجلس كل مصاريف علي، وكان يقرأ ويعطي كل مصاريف المجلس وما يتكلم ما يقول أبدا. بس احنا يعني خواص اللي يعرفون سيد جاسم يدرون. أعرف من خواصه اللي ما حد يدري بيها الآن، لما توفى نقولها، بحياته ما كنا نقول لأن ندري بيه ما يرضى. من خواص السيد اللي أنا كنت أعرفها، كان لما يعرف خطيب من خطباء المنبر الحسين السنة ما قرأ، مثلا ما حصل مجلس ما قرأ، كان يسأل منو السنة خطيب ما قرأ من خدمة المنبر، منو ما قرأ السنة، خطيب رادود شاعر، يقولوا له فلان فلان فلان، يقول لهم هذا خطية هم عنده عائلة عنده أطفال، فهاكم هذا فد مبلغ اعطوه اياه، قالوا لي اياه هدية من الحسين. يجوا سيد جاسم هذا اعطوه اياه بعنوان هدية من الحسين عليه السلام، فكان يوصل له المبلغ وهو لا يعلم من أين. هذه أنا شاهد عليها، مو مرة مرتين 3 10 20، كل سنة يتفقد خدام الحسين الماقاري، هو يدير باله عليه، هو يساعده، هو كريم النفس كثيرا، يعني ما دخل عليه داخل إلا وساعده، إلا هو طبيعته كريم، كلش كريم، هو طبيعته كريم، إيده بجيبه دائما. هاي مشاهداتي وأشهد الله على ذلك، إيده كانت بجيبه يعني أبدا. وهكذا مكارم هذا السيد كثيرة، يعني شنو أريد أسولف عنه، شنو أريد أقول عنه، مكارمه كثيرة. أستذكر لكم حادثة من حوادثه اللي قليل من يدري بيها. سنة من السنين أحد خدمة المنبر إذا تلتفتوا لي ما قرأ في مكان بالكويت، على أساس هو يقرأ في ذلك المكان، وصار فد عارض كذا ما قرأ، فإجا وقال له للسيد تقرأ سيدنا بمكانه؟ قال أقرأ، مع أنه كان عنده عدة مجالس، مثلا 6 مجالس 7 8، قال أقرأ، فقرأ. ولما أكمل مجلسه انطوه هدية الحسين عليه السلام، أرسل الهدية لذاك الخطيب الصار عارض وما قرأ، مال شهر كامل، ترى شهر رمضان 30 يوم، قال لهم هذا مكان ذاك الخطيب، أنا قرأت حتى هاي الهدية أوصل إياه، وأرسلها إلى في العراق. وهكذا يعني إذا أريد أسولف لكم الأعرف عن سيد جاسم كثير جدا. كان يحب الفقراء، كان يساعد الفقراء، كان يساعد المحتاجين، مكارمه كثيرة. وفد إن شاء الله تعالى على كريم، وفد على أكرم الأكرمين،
وإن شاء الله كل هاي خدمته يراها أمامه بمحمد والد الطاهرين. واحدة من أموره اللي أعرفها واللي هو مسولف بيها، إذا يلتفتوا لي الأحبة، ما أريد أطول حتى أرجع البحثي، بس خدمة 80 سنة يستحق نسولف عنها كم دقيقة لو ما يستحق؟ أنا على يقين أنتم كلكم متربين على صوت سيد جاسم، على يقين، يعني ماكو واحد بيكم ما فتح عينه على صوت سيد جاسم، يستحق أن نذكره خالد بن حسين. واحدة من الأمور اللي أعرفها عنه، إيش قد الآن يقال كلام على خدمة الحسين، إيش قد الاتهامات على خدمة الحسين، ولكن شوفوا الحقيقة. واحدة من الأمور اللي أعرفها عن هذا السيد أنه كان يقرأ في مكان في بغداد، هذا الكلام ستينيات سبعينيات القرن الماضي، قديم، يعني قبل ولادة أكثرنا في هذا المجلس. كان يقرأ في عند تاجر في بغداد وكذا، إجاه فقير، هو بتعبير سيد جاسم يقول يبيع داطلي، يقول بهالبساطة هذه، يقول يبيع داطلي. قال سيدنا أريدك تقرأ لي وأنت كذا وأنا أحبك وكذا. يقول قلت له السنة الجاية يمك أقرأ لك. يقول هذا بهاي المهنة مالته يجمع خاله دخل، شي يحصل من هاي المهنة البسيطة مالته اللي هي صينية يخلي بيها داطلة ويبيع، يقول يشيل منها درهم درهمين يخلي بهذا الدخل مالته للحسين. هاي مجلسة مال 10 أيام محرم. فيقول أنا قريت له سنة من السنين 10 أولى، مع أنه سيد جاسم كان يقرأ تجار، كان يقرأ شخصيات كعافهم لأجل هذا الفقير. قال حتى ما أكسر قلبه، ما يقول الحسين كذا يشوف. يقول وقريت له 4 سنين أو 5 كل سنة 10 محرم، ومن أكمل يوم العاشر يكسر الدخل مالته يطلع لي ذني الخردة. يقول أنا لما أقول له ذني هدية مني إلك ليه حسين ذني. يقول وقريت له 5 سنين 6 هذا أبو الدخل، وعفت الأول والتالي من أجله حتى ما أكسر قلبه بخدمة الحسين. هذا مدرسة ومو مدرسة؟ والله مدرسة. حكي على المنبر هيك سهل، بس هو بالواقع بس انتوا أي واحد منكم عنده شغلة يحصل بيها مثلا كذا أكثر وشيء أقل، خو يروح علما الطبيعي يروح للأكثر، أما يترك الأكثر حتى لا يكسر قلب هذا خادم الحسين والحسين يضوج. هيك سيد جاسم هيك. ويقول بقيت أقرأ له 6 سنين 7. هذا أبو الدخل. فهو شايل قضية الحسين تكليف مو تشريف، تكليف قضية الحسين، معتقد بيها ومقتنع بيها ومتفاني بيها ويحبها من كل قلبه. ولهذا حتى بمرضه هو يقرأ على الحسين، ما يقدر ما يقرأ على الحسين. قالوا له لا تقرأ مو زين صوتك، سمعتوا صوته آخر فترة شلون صار؟ قالوا له ممنوع تقرأ. الدكتور اللي راح له في بيروت قال له كون فترة طويلة أنت ما تقرأ. قال له ما أقدر، ما أقدر، اقطع نفسي ولا تقول لي لا تقرأ، ما أقدر. الحسين يوميا كون أقرأ له. بالنتيجة فقدنا خادما مخلصا لسيد الشهداء، هو بقية السلف الصالح الظل، بقية ذاك السلف القديم، الشيخ الوائلي وغيره من الكبار اللي راحوا. هو سيد جاسم من أواخرهم، من القلة اللي بقوا من عندهم، وحسب علم البقالنا منهم بس الشيخ الشاهرودي، الشيخ مرتضى الله يحفظه، ومن السلف الماضي الظاهر ما ظل لنا القديم، يعني اللي هو بعمر سيد جاسم، بعمر الأفذاذ اللي راحوا وهم بقوا ذول القلائل. أرجو من الله تعالى أن يحشر هذا السيد مع سيد الشهداء، وأن يعرف بينه وبين الحسين صلوات الله وسلامه عليه، وأن يريه ثمرة أعماله وأفعاله وخدماته بجاه محمد وآله الطاهرين. إلى روحه فلنقرأ سورة الفاتحة قبلها الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.